Salam alaikum. Fad la vidéo, غادي نوضحو c'est quoi le déterminant d'une matrice. D'une matrice quelconque. Alors, c'est quoi le déterminant d'une matrice quelconque? غادي نبداو l'exemple ديال une matrice d'ordre 2, c'est-à-dire de deux lignes et deux colonnes. Bien. Alors, par définition, le déterminant d'une matrice d'ordre 2, on note par cette notation deux lignes ici, ligne 1, ligne 2, et ici la matrice A. Bien. Alors, c'est quoi le déterminant de la matrice A d'ordre 2? هو exactement le produit diagonal principal de la matrice moins le produit de la diagonale هذا B fois C, c'est-à-dire A fois D moins B fois C. Bien. Par exemple, le déterminant de la matrice. C'est quoi le déterminant de la matrice d'ordre 2? C'est exactement le produit de diagonale principale 2 fois 5 moins 3 fois 4. Alors 2 fois 5, 10. 3 fois 4, 12. Alors 10 moins 12 est égal à moins 2. Bien. ناخذ matrice اخر. La matrice moins 1 2 moins 4 5. Alors شنو هو لو ديتيرمينون تاع هذا؟ قلت لكم هنايا باغ نوتاسيون يمكن نكتبوا لو ديتيرمينون تاع هذا هو اكزاكتومون moins 1 2 moins 4 5. بهاد لي دو لين هنايا هو نفس نوتاسيون. Alors le déterminant ديال هاد لا ماتريس هذا هو اكزاكتومون البرودوي ديال diagonale moins 1 fois 5 moins 2 fois moins 4. Ah, 2 fois moins 4. Alors moins 1 fois 5 ou moins 5 moins 2 fois moins 4 moins 8. Alors moins 5 plus 8 est égal à 3. Bien. Quand on veut pour la matrice d'ordre 2, on a l'écriture. L'écriture simple. باش نبينو شنو هو لو ديتيرمينون ديال une matrice d'ordre 2. Alors, c'est quoi le déterminant d'une matrice d'ordre 3? On a deux exemples. Soit A a de la matrice d'ordre 3, c'est-à-dire appartient à quoi? M3 à coefficient dans R. C'est quoi le déterminant de la matrice? Alors, le déterminant de A ou le déterminant de la matrice A, ou quand نكتبوا بهذه l'écriture هذا يمكن نكتبوا بهذا الشكل هذا ولا بهذا الشكل، يعني دو لين. مزيان. Alors باش نحسبوا لو ديتيرمينون ديال une matrice d'ordre 3 غادي ناخذوا لا لين اللي بغينا، لا لين اللي بغينا او بيان الكولون اللي بغينا. خذ الكولون اللي بغيتي او بيان لا لين اللي بغيتي. انا باغ اكزومبل خديت هاد لا لين 2 1 0. بيان. كيفاش غادي ندير نحسب لو ديتيرمينون؟ نهز الكوافيسيون الاولاني 2 كوافيسيون 2 ها هو 2 فوا موان ا لا بيسونس كوا. هنا هاد 2 فين كاينه؟ كاينه في لا لين الاولاني كولون الاولاني، يعني موان 1 لا بيسونس 1 بلس 1 لا لين وهنا الكولون فوا كوا. هاد 2 فين كاينه؟ البوزيسيون ديالها كاينه في لا لين الاولاني في الكولون الاولاني. اشنو بقى لنا؟ حيدنا هادشي وحيدنا هادشي، بقى لنا موان 1 3 2 1 moins 1 3 2 1. يعني 2 fois moins 1 la puissance 1 plus 1 fois le déterminant. هذا راه لو ديتيرمينون ديال ماتريس هذا دوردر 2. مزيان. غادي نمشيو للكوافيسيون الثاني هو 1. غنكتبو 1 فوا كوا moins 1 à la puissance كوا. عندنا 1 فين كاينه؟ كاينه في لا لين الاولاني ها هي 1. اش من كولون؟ كولون الثاني يعني بلس 2. لا لين هنا كان هنا لا لين هنا كولون، يعني موان 1 لا بيسونس 1 بلس 2 فوا كوا. فين كاينه 1؟ كاينه في لا لين الاولاني الكولون الثاني. الى حيدناهم غتبقى لينا 1 3 3 1. ها هي 1 3 3 1، يعني لو ديتيرمينون ديال هادشي اللي بقى. مزيان. بقينا غادي نمشيو ل 0 كوافيسيون 0. 0 فين كاين؟ ها هو 0 كتبتو
فوا موان 1 على بيسونس كوا. 0 فين كاين في لا لين الاولاني ها هو 1. اش من كولون كاين في الكولون الثالث يعني 1 بلس 3. مزيان. اشنو بقى لينا لا حيدنا 0 فين كاين في لا لين الاولاني وكاين في شنو الكولون الثالث. الا حيدنا هادو بقى لينا 1 موان 1 3 2. 1 موان 1 3 2 لو ديتيرمينون تاعو. مزيان. وغنحسبوا هادشي ها هي 2 موان 1 على بيسونس 2 يعني 1 هي 1 عدد الزوجي. وهنايا لو ديتيرمينون ديال ماتريس دوردر 2 هو اكزاكتومون هو البرودوي ديال الدياغونال موان البرودوي ديال الدياغونال هذا يعني موان 1 فوا 1 هو موان 1 موان 3 فوا 2 هي 6. مزيان. بلس ها هو الكوافيسيون 1 موان 1 على بيسونس 3 هو موان 1 عدد فردي فوا عندنا ماتريس ديال ماتريس دوردر 2 دو ديتيرمينون تاعو هو 1 فوا 1 موان 3 فوا 3 يعني 1 موان 9 لا بلس 0 ها 0 فوا هنايا 1 بلس 3 يعني 4 يعني عدد زوجي يعني موان 1 لا بيسون عدد زوجي هو 1. وهنايا ماتريس دوردر 2 يعني 1 فوا 2 هي 2 موان 3. مزيان. غنحسبوا هادشي عندنا 2 فوا 1 هي 2 وهنا موان 1 موان 6 هي موان 7 يعني موان 7 فوا 2 هي موان 14. هنايا نحسبوا 1 فوا موان 1 هي موان 1 وعندنا هنايا موان 7 موان 8 يعني موان 8 فوا موان 1 هي 8 وهنايا 0 في هادشي كامل يعني كيعطينا 0 يعني نحسبوا موان 14 بلس 8 هي موان 6. مزيان. كنظن بلي واضح. قلت لكم ما تاخذوا لا لين اللي بغيتو وبيان الكولون اللي بغيتو وغتلقاو نفس النتيجه. يكفي انك غادي تطلع غادي تنتبه لهذا الشيء غتنتبه فين كاين هذاك الكوافيسيون اللي هزيتي اش من لا لين اش من كولون واشنو خاصك تحط هنايا. غادي ناخذ نفس ليكزومبل نفس لا ماتريس وغادي نحاول بامكان ناخذ اون اوتر كولون او بيان لا لين اون اوتر لين وغادي نلقى نفس النتيجه اللي هي موان 6. مزيان. ها هو خديت نفس لا ماتريس ديالنا اشنا هو لو ديتيرمينون ديالو. انا في هاد ليكزومبل دابا قديت هاد الكولون هذا خديت الكولون 0 3 1. مزيان. ها حنا كتبنا هاد لا كولور ها هو الكوافيسيون اللي هو 0 ها حنا كتبت 0 فوا موان 1 موان 1 فين كاينه هاد 0 فين كاينه في لا لين الاولاني والكولون الثالث يعني 1 3 هذا لا لين هذا كولون. مزيان. الا حيدنا هاد لا لين وهاد الكولون اش بقى لينا لو ديتيرمينون تاع ici 1 moins 1 ici 1 moins 1 3 2. مزيان. غادي نمشيو للثاني غادي نمشيو للكوفيسيون الثاني اللي هو 3 ها هو 3 فين كاين في الكولون كاين في لا لين الثاني كاين في هاد لا لين الثاني يعني ها هي 2 اش من كولون كاين في الكولون الثالث يعني 2 بلس 3 فوا كوا. الا حيدنا هاد لا لين وحيدنا هاد الكولون اش غيبقى لينا 2 1 3 2 ها هي 2 1 3 2 ديتيرمينون ديالو. مزيان. اش بقى لنا من الكوافيسيون الاخير هو 1 ها هو الكوافيسيون 1 فوا موان 1 على بيسونس كوا 1 فين كاينه في لا لين الثالث الكولون الثالث لا لين الثالث كولون اشنو بقى لنا الا حيدنا لا لين الثالث كولون الثالث غيبقى لنا 2 1 1 موان 1 2 1 1 موان 1. عندنا هنايا 0 في هادشي غيمشي لنا 0 بقينا 3 هنا عدد 2 بلس 3 يعني 5 يعني عدد فردي هنا بقى موان 1. هنايا 2 فوا 2 هي 4 موان 3 بلس كوا هنا عندنا 1 وهنا عدد 3 بلس 3 يعني 6 يعني عدد زوجي هنا يبقى يعطينا 1 وهنا 2 فوا موان 1 هو موان 2 موان 1. بيان. هنا غيعطينا 0 هنايا غيعطينا 4 موان 3 هي 1 فوا موان 1 هي موان 1 يعني موان 3 وهنايا غيعطينا موان 3 يعني موان 3 بلس موان 3 هي موان 6. بيان. يعني نفس النتيجة اللي عطانا هنايا. غادي تقولوا لي كيفاش نختاروا لا لين اللي مزيان واللي غيسهل عندنا الكالكول. مزيان. هذا سؤال مزيان. غتمشيو لا لين اللي فيه بزاف تاع لي زيرو باغ اكزومبل بحال دابا انا هزيت في
في ليكزومبل اللي زدت هاد لا لين الاولاني حيت فيه زيرو هنايا غير سهل عليا الكالكول، حيت زيرو فوا شي حاجه زيرو. دابا نتوما تحاولوا ما امكن تشوفوا لا لين اللي فيه لي زيرو بزاف. باغ اكزومبل الا كان عندك هنا 2 هنا زيرو وهنا زيرو، حاول ما امكن تهز هاد لا لين هذا حيت غير سهل عليك الكالكول. ولا شوف الكولون اللي فيه لي زيرو بزاف، المهم حاول ما امكن تهز لا لين اللي فيه لي زيرو باش يسهل عليك الكالكول. كيما انا زدت هنايا عطانا زيرو هنايا فوق هادشي زيرو بلا ما نحسبو، وفي نفس البارتي الثانيه فاش زدت هاد الكولون هذا فيه هنا زيرو، يعني هاد البارتي هذا واخا نغلط فيها راه غلطت فيها، ولكن ما شكلش شي مشكل مع كلشي هادشي ولا كلشي زيرو. مزيان، كنظن بلي الطريقه واضحه. غادي نمشيو لا ماتريس دور دو 4، يعني لا ماتريس 4 لين 4 كولون. مزيان، راه نفس الطريقه، غير هنايا عندنا 4 ديال لي ليمون في لا لين و4 في كولون. مزيان، اشنا هو لو ديتيرمينون ديال هاد لا ماتريس؟ باغ اكزومبل غادي ناخذ هاد لا لين، قلت لكم خذوا لا لين اللي بغيتو. انا باغ اكزومبل غناخذ هاد لا لين هذا حيت كاع لي لين اغلبيه فيهم 1 0، يعني انا ناخذ هاد لا لين هذا اللي فيه واحد زيرو. مزيان، يعني اش قلت لكم؟ اول حاجه هز الكوافيسيون 4، ها هو 4 فوا موان 1 لا بويسونس كوا. عندنا 4 فين كاينه في لا لين الاولاني الكولون الاولاني، يعني 1 لا هذا هو لا لين 1 كولون 1. مزيان، فوا كوا الى حيت 4 فين كاين في لا لين 1 الكولون 1، يعني شحال بقى لنا 2 1 0. هاهي 2 1 0 3 1 موان 1 0 2 3. راه لو ديتيرمينو هنا عندنا الديتيرمينو ديال هاد لا ماتريس دور 3 بليس كوا، هنا عندنا 0 كوافيسيون الثاني هو 0 فوا موان 1 لا بيسونس. هاد 0 هذا واخا في الاخر يساوي لنا شي، يعني 0 فوا شي حاجه 0، يعني بلا ما نحسبو راه غيساوي لنا 0. مزيان، 3 كوافيسيون 3 فين كاين في لا لين الاولاني الكولون الثالث، هو لا لين الاولاني الكولون الثالث. الى حيدنا هاد لا لين الاولاني الكولون الثالث اش غيبقى لينا؟ غيبقى لنا 4 2 0. هيا 4 2 0 0 3 موان 1 0 3 موان 1 1 0 3. يعني الديتيرمينون ديال هاد لا ماتريس. مزيان، بقى لينا الكوافيسيون الاخير هو 1، ها هو 1 فوا كوا لا لين 1 هذا الكولون، هذا كوافيسيون 1 كاين في لا لين الاولاني الكولون الرابع، يعني موان 1 بويسونس 1 الكولون لا لين كولون فوا كوا. الى حيدنا لا لين 1 الكولون الرابع غيبقى لنا 4 2 1 4 2 1 0 3 1 0 3 1 1 0 2 1 0 2. مزيان، غادي نحاول ما امكن نحسبوا هادشي. عندنا الى حسبتي غتلقى هنا 4 هذاك 0 غيمشي لينا هنايا 3 فوا هاد لا ماتريس، هنا موان 1 فوا هاد لا ماتريس هذا، يعني الا حسبتي غير هاد لابارتي هادي، الا حسبتي غير هادي عندنا هنايا يبقى لك هنايا 1 بلس، يعني عدد زوجي، يعني يبقى لك هنا 4، هنا 0 مشى ليك، هنا عدد فرد، هنا عدد زوجي يعني يبقى 3 هنايا، هنا عدد فردي يعني 1 زائد 4 5، يعني موان 1 يعطيك هنا موان 1. مزيان، عطانا هادشي، ولكن خاصنا نحسبوا لو ديتيرمينون تاع هاد لا ماتريس هذا وهاد لا ماتريس الثاني وهاد لا ماتريس الثالث، يعني خاصنا نحسبوا لو ديتيرمينون تاعهم. كيفاش غنحسبوا الديتيرمينون؟ يعني الطريقه ديال نفس الطريقه اللي حسبنا قبيله الديتيرمينون ديال لوغدر 3، يعني هاد لا ماتريس 1 هذا لوغدر 3 كيفاش غنحسبوا ليه ديتيرمينون؟ نفس الطريقه، يعني غادي نهزو واحد لا لين اللي بغينا ولا كولون اللي بغينا ونخدموا به. انا مثلا هزيت هاد لا لين حيت فيه هنا 0 غيعاونني في الكالكول، يعني 2 فوا موان 1 1 بلس 1، يعني 2 فين كاينه في لا لين 1 كولون 1 فوا كوا. الا حيدتي هاد لا لين 1 غتبقى لك 1 فوا 3 موان 1 فوا 2، يبقى زعما الديتيرمينون هذا بلس الا زدتي الكوافيسيون 1 فين كاين في لا لين الاولاني الكولون الثاني، ها لا لين الاولاني الكولون الثاني اشنو بقى لينا 3 موان 1 0 3. ها هي كوافيسيون الاخرين 0، يعني 0 داكشي اللي بقى راه غيمشي لنا 0. غنحسبوا هادشي، الا حسبتي هادشي هذا ديتيرمينون يعني كيساوي 1 فوا 3 موان 2. نفس الشيء عطانا هاد لا ماتريس تيغالا 1.
غادي نمروا لا ماتريس تاني. شحال غادي نحسبوا ليه حتى هو لو ديتيرمينون ديالو بنفس الطريقه. اشنو هزيت انا الكولون لا لين الاولاني حيت فيه هنايا زيرو، يعني غادي يعاونني في الكالكول. ونفس الطريقه غادي نحسب لقيت 10. يمكن لكم تاكدوا ملي كالكول لا نغلط. بالنسبه لا ماتريس 3 ما هزيتش هاد لا لين الاولاني حيت ما فيهش زيرو، هزيت هاد الكولون هذا حيت فيه زيرو باش يعاونني في الكالكول. ها هي 4 و 0 1 لقيت 23. يعني غادي نعوض هنايا في هاد لا ماتريس هنايا ب 1 وهنايا ب 10 وهنايا 23. مزيان. يعني الديتيرمينون ديال ا هو 4 فوا 1 بلس 3 فوا 10 موان 1 فوا 23. الى حسبتيها تلقى 11. وانتوما يمكن لكم تهزوا اوتر لين تخدموا به، يعني خدموا لا لين اللي بغيتو. هاد الكالكول يمكن لكم تفيريفيو ولا نكون غلط. المهم لا ميثود راه باينه وواضحه. هاد لا ميثود هادي يمكن لكم تطبقوها على ماتريس دوغدغ ان، يعني ماتريس كيف ما بغى يكون يمكن لك تحسب ليه لو ديتيرمينون ديالو بهاد الطريقه هادي. هاد لا ميثود راه جينيرال بوغ نامبورط كين ماتريس دوغدغ ان. bien. Donc on passe à quelques propriétés pour le déterminant d'une matrice. Alors, عندنا le déterminant de la matrice nulle. شنو هو la matrice nulle؟ هو la matrice اللي فيها غير لي زيرو. شنو هو le déterminant تاعو؟ هو exactement زيرو. شنو هو le déterminant ديال ليدونتيتي؟ شنو هي ليدونتيتي؟ هو la matrice اللي فيه في الدياغونال لي 1 وهنا لي زيرو. شنو هو الديتيرمينون تاعو؟ هو 1. سي عندنا لا ماتريس ا هو لا ماتريس دوغدغ 1، ستادير عنده واحد لا لين وواحد كولون، يعني فيه واحد ليليمون. اشنا هو لو ديتيرمينون ديال هاد لا ماتريس هذا؟ هو لو ديتيرمينون تاع داك ليليمون هو نفسه ليليمون، هو داك ليليمون نفسه. ديتيرمينون ديال ماتريس دوغدغ 1 هو نفسه داك ليليمون اللي كاين. شنو هو لو ديتيرمينون ديال ماتريس دياغونال؟ ماتريس دياغونال هما الماتريس اللي عنده دي كوافيسيون في دياغونال و لي زوتر سون ايغال زيرو. الوغ شنو هو الديتيرمينون تاعو؟ هو لو برودوي ديال لي زيليمون ديال دياغونال، ديال لاندا 1 لاندا 2 جوسكا لاندا ان. باغ اكزومبل هزيتي الديتيرمينون ديال ليدونتيتي est une matrice diagonale، يعني فيه في الدياغونال لي 1. يعني شنو هو لو ديتيرمينون تاعو؟ هو 1 1 1 1 fois 1 fois 1 jusqu'à n، يعني هي 1. باغ اكزومبل لو ديتيرمينون ديال لا ماتريس نول راه حتى هو اون ماتريس دياغونال. واشنو عنده في الدياغونال ديالو؟ هما عنده لي زيرو. يعني شنو هو لو ديتيرمينون تاعو؟ هو 0 fois 0 fois jusqu'à 0 n، يعني الديتيرمينون تاعو هو 0. bien. propriété 5 si une colonne CI، واحد الكولون في لا ماتريس، عندنا واحد لا ماتريس فيه واحد الكولون سي اي، مثلا هذا هو الكولون سي اي، اي كومبينيزون لينيير دي زوتر كولون. سيتادير مثلا هاد لا كولون سي 3 كيتكتب على شكل الكولون 1 بلس لا كولون 2. في هاد الحاله هادي راه لا ماتريس ديتيرمينون تاع هاد لا ماتريس راه نول، حيت عنده واحد الكولون كيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير ديال لي زوتر كولون. bien. Propriété 6. Le déterminant du produit des deux matrices A fois B هو exactement le déterminant de la matrice A fois le déterminant de la matrice B. Par exemple, عندكم واحد l'exercice وحسبتوا le déterminant de la matrice A و le déterminant de la matrice B وقالوا لك في واحد لا كيسيون حسب لينا شنو هو le déterminant de la matrice A fois B. يعني انت ماشي غتمشي تحسب البرودوي ديال A fois B تتحسبو من بعد دير لي ديتيرمينون، لا ديريكتومون راه عندك شنو هو الديتيرمينون تاع ا والديتيرمينون تاع بي، غدير البرودوي ديالهم غيعطيك شنو هو البرودوي ديال الديتيرمينون ديال البرودوي ديال ا فوا بي. بيان، كنظن بلي واضحه. سي عندنا اون ماتريس دوردر ان انفيرسيبل il est équivalent que le déterminant est non nul. مثلا في اكزيرسيس قالوا لكم مونطريو باللي ماشي مونطريو واش هاد لا ماتريس ا اي انفيرسيبل، غير قال لكم ما قالوش حسبوا لي لانفيرس، قال لك غير واش لا ماتريس ا
انفيرسيبل، يعني ماشي غتحسب انت ا موان زان باش تقول لي بلي انفيرسيبل. يكفي انك تحسب ديتيرمينو الا لقيتيه بلي ديفيرون دو زيرو راه لا ماتريس ا راه انفيرسيبل. يعني فيما تشوفوا لا كيسيون تاع واش لا ماتريس ا انفيرسيبل، يكفي انك تحسب ديتيرمينو لقيتيه نون نيل الوغ لا ماتريس ا اي انفيرسيبل. حتى عندنا هنا ليكيفالونس مزيان. propriété 8 si la matrice A est inversible. Il a quand la matrice A inversible, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que le déterminant est non nul. Alors, le déterminant de l'inverse de A est exactement 1 sur le déterminant de A. C'est-à-dire quoi? Vous avez l'exercice, vous avez la matrice A, vous avez le déterminant de la matrice A. Vous avez non nul. يعني لا ماتريس راه انفيرسيبل. وقال لك حسب لنا شنو هو لو ديتيرمينون ديال ا موان زان، يعني ماشي انت غتحسب شنو هو ا موان زان من بعد دير ديتيرمينون، يكفي انك تحسب يعني تقول لي باللي لو ديتيرمينون ديال ا موان زان هو اكزاكتومون 1 سور ديتيرمينون تاع ا، وغتعوض اشنا هو ديتيرمينون تاع ا تكون ديجا حسبتيه مثلا 3 ولا 4 تقول لي هو 1 سور 3، يعني ديتيرمينون تاع ا موان زان هو 1 سور 3. ولا بيتاكد مزيان غتحسب ا موان زان ومن بعد دير لي ديتيرمينون غتلقى هو نفسه 1 سور 3. وكنظن بلي هادشي كلير و ميرسي بور فوتر اتونسيون.